घर से बाहर जाते वक्त की दुआ। बिस्मिल्लाहि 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 तवक्कलतु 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 अलल्लाहि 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 ला हौल ला हौल ला हौल ला हौल لا حول ولا قوة ولا قوة ولا قوة ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله إلا بالله إلا بالله إلا بالله بسم الله توكلت على الله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله